السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في سلسلة تعلم التلاوة من سورة البقرة برواية ورش عن نافع من طريق الأزرق. معكم أختكم رويدة في قناتكم قناة ورتل القرآن ترتيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحروف المقطعة في بداية سورة البقرة عند ورش هي نفسها عند حفص، فالألف لا تمد. اللام تمد 6 حركات مد لازم حرفي مثقل لتجديد الميم بعدها بسبب الإدغام، والميم أيضا تمد مد لازم حرفي مخفف بمقدار 6 حركات. بين اللام والميم لدينا إدغام ينتج عنه تجديد مع غنة أكمل ما تكون بسبب تلاقي الحرفين المقطعين اللام مع الميم. إذن نقرأ الآية: ألف لام ميم. وازن زمن اللام مع الميم. ذا الطبيعي حركتين، ذالي وتم كسرة اللام. ذلك أنتقل من فتحة الكاف إلى توسط اللام القمرية البينية وأصبر على اللام، لا أستعجل عليها. ذلك الكي وتم كسرة الكاف وأجعلها مشبعة. الكتاب الطبيعي حركتين، الكتاب وتم ضمة الباء فلا أقول بو وإنما بو. لا طبيعي حركتين بعده حرف متحرك لا يسقط حرف المد وأعطيه راحته. لا ري وفخم الراء بعده ياء ساكنة فهو حرف لين يمد أقل من الطبيعي. لا ريب فيه وتم كسرة الفاء. وقفنا على الهاء بسكون عارض وقبله حرف مد، إذن هو مد عارض للسكون يمد 2 4 6 حركات وقفا. هدى وتم ضمة الهاء عندي بعدها تنوين، وبعد التنوين تلاقى عندي لام في الكلمة الثانية في الحكم إدغام كامل بلا غنة. أقول هدل فلا أقول هدن، لا خطأ، وإنما هدل هدلل وتم كسرة اللام وأصبر عليها. للمتة وتم ضمة الميم وأشد التاء. للمتقي وتم كسرة القاف وألاحظ وجود حرف مد بعدها وبعده حرف ساكن سكون عارض بسبب الوقف، إذا لدينا مد عارض للسكون 2 4 6 حركات. نقرأ الآية من البداية. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ألا أشد اللام الذي وتم كسرة الذال وبعدها يا ساكنة فهو مد طبيعي حركتين. الذين يؤمنون. هنا لدينا اختلاف لورش عن حفص. حفص يقرأها يؤمنون بالهمز، وورش أبدل الهمز الساكن المفرد إذا جاء فاء للكلمة بحرف مد مجانس لحركة الحرف الذي قبله. الحرف الذي قبله مضموم، إذن يبدل الهمزة الساكنة هنا بالواو المادية المجانسة للضمة التي قبلها فتصبح يؤمنون. فأصل هذا الفعل لو أخذنا الوزن على وزن فعل، آمن فعل، يؤمنون يفعلون، إذا تلاقت الواو وأصبحت هي فاء للفعل فتبدل بحرف مد مجانس لما قبله فتصبح يؤمنون وتم ضمة الياء وكسرة الميم وضمة النون وبعدها حرف مد طبيعي حركتين. يؤمنون وتم كسرة الباء وأصبر على اللام وأعطيها زمن التوسط والبينية. بالغي يا ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين
بالغيب وتم كسرة الباء. وتم ضمة الياء. ويقي وأيضا كسرة القاف وبعدها حرف مد الياء الساكنة، إذا هو مد طبيعي. ويقيموا وتم ضمة الميم وبعدها حرف مد مون. وازن أزمنة المدود حركتين حركتين. ويقيمون أنتقل من فتحة النون إلى تفخيم الصاد المشددة نص، وأخلص النون من تفخيم الصاد فلا أقول نص وهذا خطأ. ويقيمون الصلاة. لدينا هنا لام مغلظة، وانفرد ورش بتغليظ اللامات. الأصل في اللام الترقيق لأنه من حروف الاستفال، لكن الإمام ورش انفرد بحكم خاص باللام وهو تغليظها بشروط. يجب أن تكون اللام مفتوحة بعد صاد أو طاء أو ضاء مفتوحات أو ساكنة. إذن يجب أن تكون الشرط الأول اللام مفتوحة والحرف الذي قبلها إما صاد أو طاء أو ضاء، ويجب أن يكون هذه الصاد أو الطاء أو الضاء مفتوحة أو ساكنة. إذا حققت هذه الشروط يغلظ ورش هذه اللام، وإذا اختل أحد هذه الشروط لا تغلظ اللام. إذن كيف نقرأ هذه الكلمة؟ الصلاة ومما نتم كسرة الميم، نشد الميم الثانية بغنة أكمل ما تكون، نعطي المد الطبيعي حقه فبعده حرف متحرك. رزق نفخم الراء، نقلقل القاف فهي من حروف قطب جد مع تفخيمها. رزقنا أرقق النون وأعطي المد الطبيعي بعدها حقه حركتين. رزقناهم أتم ضمة الهاء وأصبر على الميم وأعطيها زمن البينية. ينفي أتم ضمة الياء. لدينا نون ساكنة، دائما إذا لدي نون ساكنة أو تنوين أنظر للحرف الذي يليهم. أحكام النون الساكنة والتنوين نفسها عند حفص، نون ساكنة وبعدها فاء فالحكم إخفاء ويحتاج إلى غنة كاملة. ينفقون أتم كسرة الفاء وضمة القاف، نقف بالعرض للسكون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ولا أشد اللام. والذين يؤمنون أيضا نقرأ الهمز الساكن هنا بالإبدال، نبدله بحرف مد مجانس لحركة ما قبله كما مر معنا في الآية التي قبله. بما نتم كسرة الباء. لدينا حرف مد وبعده همز في كلمتين فالمد منفصل، ويقرأ لدى ورش بالإشباع أي 6 حركات، يمد مدا مشبعا. بما أنزل نون ساكنة وبعدها زاي فالحكم إخفاء ويحتاج إلى غنة كاملة. إلي لدينا يا ساكنة وما قبلها مفتوح فهو حرف لين يمد أقل من الطبيعي. إليك. وما أنزل أيضا لدينا هنا منفصل يمد بالإشباع 6 حركات. من أتم كسرة الميم. لدي نون ساكنة والحرف الذي بعدها القاف وهو حرف مفخم من حروف الإخفاء فيحتاج إلى غنة مفخمة كاملة. من قبلك وقنقل الباء قلقلة صغرى وتم كسرة اللام، وأنتبه لحرف الكاف وأعطيه الترقيق. وبالآخرة نتم كسرة الباء. أصل الكلمة وبالآخرة. لدينا لام التعريف الساكنة وبعدها همز. لورش هنا النقل، أي تحريك الحرف الساكن بحركة الهمزة التي بعده، فيقوم بنقل حركة الهمزة إلى الساكن الذي قبله مع حذف الهمزة، ويعامل جميع اللامات التعريف المتبوعة بهمز بهذا الشكل، ولا ننسى حذف الهمزة. طبعا يجب أن تكون بشروط، فيجب أن يكون الحرف الذي قبل الهمزة ساكنا سكونا صحيحا ومنفصلا عن الهمزة، وسواء كان بكلمة أو كلمتين كعذاب أليم، من آمن، خلويلة. وبهذا النقل تولد عندي بدل مغير لورش، ولورش فيه 3 أوجه.
القصر وهو حركتان، التوسط 4 حركات، والإشباع 6 حركات. بعض من يقرؤون بورش يقرؤون بوجه واحد، ولكننا سنأتي بجميع الأوجه كي يستفيد جميع من يقرؤون بورش. وننتبه أثناء القراءة أنه إذا اجتمع عندي بدل مغير مع عارض أو لين فسيتشكل عندي تحريرات يجب الانتباه لها. فنلاحظ أنه بهذا المقطع نهاية المقطع سينشأ عندي عارض للسكون، والعارض هو أقوى من البدل، عملا بقوله أقوى المدود لازم فما اتصل فعارض فذو انفصال فبدل. إذن البدل هو من أضعف المدود، يجب أن أنتبه أن يكون العارض دائما أقوى منه عند اجتماعهما مع بعض، فاجتمع عندي سببان للمد فنعمل بالأقوى. إذن عندما آتي بالبدل بالقصر حركتين يجب أن آتي بالعارض للسكون 2 4 6 حركات أي 3 أوجه. وعندما آتي على توسط البدل آتي بالعارض للسكون بالتوسط والإشباع. وعندما آتي بإشباع البدل 6 حركات آتي بالعارض أيضا 6 حركات، لأنه يجب أن يبقى هو الأقوى. أيضا لدي بهذه الكلمة الراء المفتوحة وقبلها كسر، ولورش انفراد فيها وهو الترقيق، ويرقق ورش كل راء مفتوحة أو مضمومة إذا وقعت بعد كسر أو ياء ساكنة، وهذه أيضا من انفرادات ورش واختلافاته عن حفص. إذن الراء هنا مرققة رغم أنها مفتوحة، لكن ما قبلها حرف مكسور فالكسر يقودنا للترقيق. نقرأ الآية الآن مع مراعاة أوجه البدل المغير مع التقاء العارض للسكون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون هم يوقنون. أتيت بالوجه الأول للبدل المغير وهو حركتين للبدل مع 3 العارض. الآن سآتي على توسط البدل مع توسط وإشباع العارض. وبالآخرة هم يوقنون. والآن سنأتي بإشباع البدل المغير مع إشباع العارض. وبالآخرة هم يوقنون. أولئك نتم ضمة الهمزة. الواو هنا تحتوي على صفر مستدير فهي لا تنطق، فانتقل من ضمة الهمزة إلى فتحة اللام. أولا لدينا حرف مد، هذا المد الصغير الألف الخنجرية، وبعدها همز في كلمة واحدة فالمد متصل، ويمد عند ورش بالإشباع 6 حركات. أولئك على، انتبه للمد الطبيعي حركتين. هدى من تنوين وبعده الميم في الكلمة الثانية فالحكم إدغام مع غنة أكمل ما تكون. هدى مر نون ساكنة وبعدها الراء أيضا الحكم إدغام كامل لكن بلا غنة. من ربهم وتم الكسرات وأقف على الميم بالبينية. وأولئك أيضا مد متصل بالإشباع 6 حركات. وتم الضمات وأنتقل من ضمة الميم إلى توسط اللام البينية. هم وتم ضمة الميم، أصبر على الفاء وأعطيها الهمس والرخاوة. هم المفلي، لا أقول لي وإنما لي. هم المفلحو تم ضمة الحاء ونقف على النون بالبينية مع إعطاء العارض للسكون حقه. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. لا تنسونا من دعواتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.